ايتو بروتوس، او زي احنا ما بنقولها حتى انت يا بروتوس. الجملة الأخيرة في حياة يوليوس قيصر لما اكتشف إن ابن أخته ماركوس بروتوس من ضمن المتآمرين عليه القتل. بنقولها بهزار مع بعض ومش متخيلين كمية الوجع اللي فيها، الوجع اللي شكسبير حاول يوصل لنا بيه إن يوليوس قيصر ما قتلتوش الخناجر، اللي قتله كان وجع الخيانة. تصرف وسخ قوي بيجي من أقرب الناس لينا وبيضرب الثقة اللي بيننا وبينهم في مقتل. النهاردة فزلكتنا عن الخيانة. الحلقة دي هتبقى مؤلمة لناس كتير قوي، بس عشان نقدر نعالج وجعنا لازم نعرف أسبابه ونعرف إزاي نقدر نتعامل معاه. خيانة الوطن والصحاب موجودة من زمان قوي، وبقت أساسية في الحبكة الدرامية لمعظم القصص التاريخية والأفلام والمسلسلات الرمضانية. نوع مسلي جدا ومبقاش يبهرنا، فهمناه وبقينا نلقط الخاين في المسلسل أو في الفيلم كده. والبركة في أستاذة نادية الجندي. خالتي بتسلم عليك. سامعك يا اللي بتتفزلك وتقول لي لما احنا شطار كده لازمتها ايه الحلقة دي؟ جميل يا بيه. هقول لك لأننا النهاردة مش هنتكلم عن الخيانة بوجه عام. أنا النهاردة هتكلم عن غدر الحبيب، النواح اللي مالي الأغاني والسوشيال ميديا، اللي لسه ما ارتبطوش أو في أول الارتباط فاكرينه بعيد عنهم، وفاكرين الناس مكبرين الموضوع ومش متخيلين كمية الوجع اللي فيه. اجمد كده ولا مش لا بص ما تعيطش. مش عارفين إنه أخطبوط ودراعاته طايلة وبتهدد 40% من العلاقات الأسرية، لدرجة إنه حط على العلاقات السعيدة اللي مش ناقصها حاجة زي ما بيقولوا. يا مؤمن الموضوع وصل إننا بقينا بنخون ديجيتال، أونلاين ديتينج، بورن، شات، ولسه الموضوع وسع قوي وفضايحنا بقى كله عارفها، لدرجة إن من أوائل العقوبات اللي اتفرضت على روسيا في حربها على أوكرانيا كان حجب المواقع الإباحية. فاهم حاجة؟ يلا مش مهم. ضيف على ده بقى الخلافات على السوشيال ميديا بين المنظرين على التصرف الصح في الرد على الخيانة. شوية بياكلوا عيش وبيزودوا الريتش بتاعهم على حساب وجعك، وبيقولوا إن الخاين ده شخص وحش وتوكسيك ولازم نبعد عنه. مش مناسب. لاحظ ان كلامك جارح. وقصادهم فريق غلبان وقليل الحيلة وبينصحوا الناس بالصبر بحجة المحافظة على البيت والأسرة. هو الدين بيقول ايه؟ ومحدش في الفريقين في الحقيقة بيقدم حلول حقيقية، ولا حاسس بوجع الطرف المخدوع، ولا عايز يقول له اللي حصل ده حصل ليه. الكلام ده بقى بيخوفنا من الارتباط، والستات قاعدة تندب حظها وشايفة المشكلة في الرجالة وبتقول إن كلهم بريالة، وأي تهم مربوطة بتشاور له بيروح وراها. يعني عليك وعلى بختك المنيل وعلى حظك المقندل. لا عارفين يا اختي يحافظوا على البيت ولا على نفسهم. والرجالة شايفة إن الجواز بقى دمه تقيل ومليان نكد. إيه اللي حصل؟ وليه الرجالة والستات بتتصرف كده؟ وإيه اللي اتغير في شكل الجواز وخلى الخيانة بقت ترندنج في السنين الأخيرة؟ ده اللي احنا محتاجين نعرفه النهاردة. خلينا نبتدي بالرجالة. نيتشه قال إن الست بتكره الكذب والراجل بيكره الخيانة. كل واحد بيكره الحاجة اللي هو شاطر فيها، وده حقيقي. بالأرقام الرجالة أشطر من الستات في الخيانة، 20% في الرجالة و13% بس في الستات. وطبعا الأرقام دي مش حقيقية والنسب أكيد أعلى من كده. انت بتتكلم جد؟ بس الفرق ده مخلي الرجالة في نظر الستات المادة الخام للخيانة. كده برضه سونا يا خاين. وزي ما عرفنا قبل كده، طالما في فرق بين الراجل والست في تصرف معين، يبقى التصرف ده ليه تفسير تطوري وليه علاقة بالبقاء. لا لا الا الله يا عم. بقاء ايه ونيلة ايه اللي تخلي الراجل يتصرف بالندالة دي؟ هتفهم لو عرفت ان الراجل مختلف عن الست في نظرته للخلفة. الراجل فاكر نفسه كائن نادر وخايف ينقرض، وكل اللي يهمه نقل جيناته للأجيال اللي بعد كده عن طريق ممارسة الجنس اللي بياخد دقايق، ويقدر يمارسه مع أكتر من ست عشان ما يحطش البيت كله في سلة واحدة. وده خلى المنطقة المسؤولة عن الجنس أكبر 2.5 من حجمها عند الست، ومعدل إفراز التستوستيرون 25 ضعف اللي بتفرزه الست. وده خلاه غشيم وشايل
سلاحه على كتفه، وما بيعرفش يعبر عن مشاعره بالكلام، والجنس هو وسيلته للتعبير عن الحب. ايه ده؟ وده عكس نظرة الست تماما لموضوع الخلفة. عاقلة وراسية وعارفة ان الموضوع صعب ومرهق جدا وبياخد من عمرها كتير، شهور حمل وسنين تربية. عشان كده بتنقي وتستنضف زي ما بتعمل في السوق عشان عيالها يبقى عندهم احسن الجينات. وفي الوقت ده بتحتاج الراجل عشان يساعدها في تربية العيال، وده ادى لتطورنا. بقينا نمشي على رجلين عشان نقدر نستعمل ايدينا ونساعد بعض في تربية العيال. الستات تطبخ وتغسل المواعين، والرجالة تجيب طلبات البيت وتاخد كيس الزبالة وهي نازلة. بطريقة التفكير دي احنا ما فرقناش عن الحيوانات في حاجة، اللي الخيانة بتجري في دمهم، والإخلاص عندهم عملة نادرة هنشوفها بس في بعض الطيور وقرود الجبل. للأسف احنا لحد دلوقتي مع كل رقينا وتحضرنا ما حصلناش القرود، بس بنحاول. ومع ان لسه فيه لحد دلوقتي مجتمعات بتقبل التعدد، الا ان النسبة الاكبر في المجتمعات مع الوقت والاسباب اجتماعية وثقافية ودينية وصحية اتطورت للشريك الواحد. والتطور ده اثر على الرجالة والستات جنسيا. الرجالة عدد مرات ممارستهم للجنس قلت، وده اثر على تركيبهم التشريحي، وسلاحه بقى اصغر. هنمشيها سلاحه. وايه الحديث الماسخ ده؟ ما تسترجل يا. الستات كمان اتغيروا جنسيا، وبدل ما كانوا بيحسوا بالرغبة في موسم التزاوج بس، بقى عندهم دورة شهرية تخلي الست تقدر تمارس الجنس عدد مرات أكبر وتحمل في أي وقت في السنة. وكمان اتعلمت تمارس الجنس من غير ما تبقى عايزة. اطلب لي حاجة بقى. واحد بيرة المرحومة. ما تفهمهاش غلط، هي بس فهمت دماغ الراجل، وبتعمل كده عشان تقنعه يوجه كل الريسورسز اللي عنده ليها ولعيالها. قلة اهتمام الست بالجنس هيفسر ان الستات اكتر عرضة للخيانة العاطفية. ده مش معناه ان الستات على طول مخلصة جنسيا، بس ده الاكتر. طالما بلاي ستيشن وفي العلن والناس كلها انت زي الفل يا جرمين. حتى مع التطور الجنسي ده، الا ان لسه في فرق في السرعات بين الراجل والست. الراجل 64 حصان ولسه ماشي ورا سلاحه، والست نص حصان وعايز الراجل يحترم نفسه ويقعد جنبها يربي العيال. طبعا الشروط الصعبة اللي عمال يحطها الدين والمجتمع للجواز والطلاق، مقدم ومؤخر ومهر وشبكة وقايمة وشقة ونفقة، وليلة جامدة أوي سعادتك، خلت بعض الرجالة تلجأ للخيانة عشان تلبي الرغبة الأساسية اللي جواها من غير ما تدخل في الوش ده. طيب الرجالة الهايجة دي مخها فين؟ قول انت بقى. هقولك ان فيلم التطور اللي فات ده خلى حوض الستات اضيق، وده جه على حساب مخنا اللي بقى اصغر مع الولادة وبيحتاج 20 سنة على الاقل عشان نعقل. وده ميزنا في فترة المراهقة اللي جسمنا بيسبق فيها مخنا، والهرمونات والرغبة الجنسية بتبقى هي اللي سايقة لفترة طويلة مش مخنا. نفهم من كل ده ان الجنس متأصل في دماغ الراجل من زمان قوي قبل الحضارة والأديان. طيب ايه؟ كلنا مصطفى ابو حجر والستات يرضوا بنصيبهم وخلصنا؟ الكلام نص روح انت دلوقتي. هقول لك لا طبعا، لاننا مش عايشين في نفس المجتمعات البدائيه اللي كانت بتحكمها غريزه البقاء. المجتمعات اتطورت وبقى فيها روابط اجتماعيه ومشاعر رومانسيه تخلينا المفروض ما نخونش اللي بنحبهم. كلامنا عن الرغبه الجنسيه عند الراجل مجرد جزء من البازل، واحنا محتاجين نوسع السكوب بتاعنا عشان نشوف الصوره كامله، ونشوف احنا بنحس ببعض ازاي دلوقتي، وايه اللي اتغير في شكل الجواز والارتباط وحوله لنظام اجتماعي هش وفاشل. وده هيبقى موضوع حلقتنا اللي جاي. تبكي عليا مش ممكن يوم